HARDtalk is in Tunisia, birthplace of the Arab uprising more than 2 years ago. And my guest today is the most important man in this country, the veteran leader of the ruling Ennahda party, Rashid Ghanoushi. He is one of the most important advocates of political Islam in the world. But can freedom, democracy and Islamism really coexist? Rashid Ghanoushi, welcome to HARDtalk. It seems that the Tunisian revolution has entered a dangerous new phase. Would you agree? لا ليس إلى هذا الحد. Even though you have seen polarization in this country and you have seen very serious political violence. هناك عنف وبلغ أحيانا درجة غير مقبولة، خاصة لما وصل مرحلة اغتيال زعيم سياسي. هذه مرحلة خطيرة لا شك، ولكن المزاج التونسي مزاج غير عنيف، وليس من تقاليدنا العنف أداة للعمل السياسي، ولذلك ننظر إلى هذه الظاهرة ما حصل من اغتيال. هذه حادثة ندينها إدانة مطلقة، والمجتمع التونسي كله أدانها إدانة مطلقة، ليس هناك جهة تبنت هذا العمل، لأن هذا العمل مدان شعبيا، ولذلك لا أحد نسب لنفسه هذا العمل، بما يدل على أن الثقافة التونسية ثقافة غير عنيفة وتدين العنف. But we have the words of the gentleman who was assassinated himself, Shukri Belaid, who just before he was killed accused your movement, Ennahda, of being behind much of the political violence. And he said all those who oppose Ennahda are now targets. Shortly later, he was killed. That is something that you now have to explain to the Tunisian people. هناك تجاذب سياسي بلغة عالية النبرة، ولكن حركة النهضة ليس من مصلحتها ولا من تقاليدها العنف، لا سيما وهي تحكم. الذي يحكم يريد استقرار البلاد ولا يريد نشر الفوضى ونشر العنف، ولذلك نحن أدلنا إدانة كاملة منذ البداية ودعونا إلى يوم حداد وطني. ولكن عائلة الفقيد من الطبيعي أن تكون في حالة حزن شديد وغضب وأن ترد الفعل. أما اليوم على كل حال أنا قلت في ذلك اليوم الذين اتهموننا نعتبر أنهم يوظفون المصيبة، يوظفون دماء هذا الشهيد، يوظفونه توظيفا سياسيا غير معقول. قلت لهم ماذا بأي وجه ستخرجون على الناس غدا وأنتم تتهمون النهضة وزعيم النهضة إذا وزارة الداخلية وضعت يدها على المجرم الحقيقي؟ كيف ستواجهون الناس؟ واليوم أصبحت الجريمة واضحة، لا نبحث عن من فعل اليوم، لأن وزارة الداخلية وضعت يدها على جزء من الفاعلين، والجزء الآخر معروف أيضا. الشرطة بين لحظة وأخرى تضع يدها عليه، هويته معروفة. But Mr. Ghanoushi, this isn't just about the anger of a grieving family, because I come back to the point that before he died, Shukri Belaid plainly pointed a finger at your ruling political party, Ennahda, and he said that there was evidence that your party is connected to these militias, the so-called Leagues for the Protection of the Revolution, which he says have been intimidating opposition figures, journalists, trade unions and others for many months before he was killed. هذه تجاذبات سياسية. تعلمون أن شكري بلعيد يقود حزبا يساريا صغيرا حصل في الانتخابات الماضية على 2.3 أو 2.4 فقط
ولذلك يريد لكي يكبر ينبغي أن يهاجم الحزب الكبير ويتهمه بهذه الاتهامات التي لا دليل عليها. Let's talk about another potentially dangerous element in Tunisian society. That is the Salafi movement. I have met myself young, bearded men in Sidi Bouzid who said that they have no interest in democracy, they are committed to jihad, and they will do all in their power to establish Islamic Sharia law in this country. Do you regard such men as a danger to the state, and are you prepared to take whatever action is necessary to ensure they cannot carry out acts of violence? نحن ننظر إلى الفكر العنيف وإلى العمل العنيف على أنه يمثل خطرا على الاستقرار وخطرا على النهضة وخطرا على التنمية، ولذلك نحن نقاوم هذا الفكر ونقاوم السلوك العنيف. ولكن هذه الظاهرة ليست تونسية، هي ظاهرة عالمية موجودة في الغرب، موجودة في الشرق، ونحن نسلك سياسة تختلف عن سياسة بن علي. بن علي كان يعامل الإسلاميين كلهم شيئا واحدا فيضع الآلاف في السجن. نحن نعتبر أن القانون يعامل الناس أفرادا، كل من يتجاوز القانون ينبغي أن يطبق عليه. مئات من هؤلاء الآن هم في السجن، حوالي 15 منهم خلال السنة الماضية قتلوا في مواجهات مع السلطة. لما مثلا بعضهم اعتدى على السفارة الأمريكية قتل منهم 5 وجرح 70 ومنهم مئات في السجن. فماذا يراد من النهضة حتى تبرهن أنها ضد هؤلاء؟ You see, there are critics of your party in this country who say that you have been soft on the Salafists, and they say that, for example, the Interior Minister, Ali Larayed, who is now to be Prime Minister of this country, thanks to you, his record suggests that he is not prepared to confront the Salafist threat. على كل حال إذا طلعتم في الفيسبوك ستجدون حملة شديدة على علي العريد، ويعتبر عدوا شديدا على هؤلاء السلفيين، وقتلت منهم الشرطة أجهزة الأمن التي يشرف عليها علي العريد السنة الماضية، قتلت منهم بين 10 إلى 15 بين من قتل بالرصاص في مواجهة مع الأمن ومواجهة مع الجيش، ومن في السجن يعني، ومن قتل في مواجهات في الشارع. إذن نحن لسنا متهمين في الحقيقة إلا من منافسين سياسيين يريدون منا أن نسلك سياسة بن علي في تجريم الناس بالجملة، بينما نحن نعتبر أن القانون أن الجريمة طبيعتها فردية. If I may, and I'm sorry to interrupt you, Mr. Ghanoushi, but if I may, your opponents point to video evidence, for example, of you yourself engaging in what appeared to be very sympathetic conversation with young Salafists last year. It was released in October, this tape, which saw you saying to them, and I'm quoting directly now, "Be patient. The government is in the hands of the Islamists. The mosques are ours. We have become the most important entity in the country. The Islamists must fill the country with associations, establish Quranic schools because our people are ignorant of Islam." You appeared to be on their side. لا، ليس الأمر كذلك. ليس الأمر كذلك، لأن هذا الشريط كان فيه ساعة أو 12 دقيقة، وقع اختصاره في 8 دقائق، بحيث تم التلاعب مونتاج، تم التلاعب بهذا الشريط. هذا الشريط تم تسجيله علنا أمام الناس في حوار مع السلفيين لإقناعهم. كان في ذلك الوقت النقاش الوطني يدور حول الشريعة، هل تدرج في الدستور أم لا تدرج. السلفيون قاموا بمظاهرات في ذلك الوقت للضغط على النهضة من أجل إدراج الشريعة في الدستور. نحن لم يكن هذا موقفنا، قلنا لا ضرورة لإدراج الشريعة في الدستور، وكان ينبغي أن نحاورهم حتى نقنعهم بأنه لا ضرورة لوضع الشريعة في الدستور. Let me put this bluntly to you, Mr. Ghanoushi. I've spoken to the President, Monsef Marzouki, who says he believes there are hundreds of committed Salafists
who are a danger to this country, and he says if this problem is not tackled, there is the possibility of civil war in Tunisia. Do you agree? أنا ما أظن بأن تونس مهيئة لحرب أهلية، لأن الشعب التونسي شعب مسالم، يمكن أن تقع أحداث عنف، ونحن نرى بأنه ينبغي المواجهة الصارمة ضد كل من يعتدي على القانون، سواء كان سلفيا أو غير سلفيا. القانون ينبغي أن يطبق على الجميع. It was very striking that in the wake of the assassination of Shukri Belaid, there were important figures inside your own party, including then Prime Minister Mr. Hamadi Jebali, who believed it would have been the best thing for Tunisia to establish a non-partisan government of technocrats, for Ennahda to take a back seat. You refused. Why? لأننا نحرص على الديمقراطية، والديمقراطية هي حكم للأحزاب. حكم بن علي كان حكم تكنوقراط، هو نفسه بوليس تكنوقراط يعني. ونحن الثورة جاءت بالأحزاب، جاءت بانتخابات، فإذا أبعدنا الأحزاب السياسية معنى ذلك أننا ألغينا الانتخابات، وأصبحت الانتخابات لا تعني شيء إذا لم يكن المنتخب يحكم. فما قيمة الانتخابات وما قيمة الأحزاب إذا لم تكن تحكم؟ But this is a crisis facing Tunisia today, and others in your own party, including Vice President Abdel Fattah Muru, said that if you continue on your present course, you and other senior leaders of Ennahda, he said, we face disaster. He said, we are not open to current realities and to modernity, and unless we change, and unless you change, we do face disaster. على كل حال هؤلاء ما زالوا في النهضة وقادة في النهضة، دليل على أن النهضة لا يحكمها شخص واحد، دليل على أن النهضة فيها أكثر من رأي، حرية الرأي، وأن القرار لا يتخذه شخصي أنا، وإنما تتخذه المؤسسات. فهناك مؤسسة الشورى ومؤسسة المكتب السياسي، هذه التي تقرر، ويبقى لعبد الفتاح مورو ولحماد جبالي ولقادة النهضة الآخرين أن يقول لي أنا أن أقول رأيي، ولكن في النهاية الذي يقرر هو المؤسسة، وأنا أحيانا أكون في الأغلبية وأحيانا أكون في الأقلية. So let us be very clear then. Right now the debate still is about the shape of Tunisia's new constitution. It was supposed to have been settled by now, but you still don't have a new constitution. Let me ask you some simple questions about this constitution. Will there or will there not be a reference to Sharia as the basis of law in the new Tunisia? نحن اكتفينا بأن يكون مصدر الدستور هو الهوية العربية الإسلامية، هو حقوق الإنسان وكونية، وأن حقوق الإنسان هي قيم كونية. فهذه مرجعية الدستور الشعب التونسي في النهاية عبر ممثليه. And what about an absolute commitment to gender equality? Because even the UN Working Group on Discrimination Against Women has expressed concerns about the strength of the commitment inside the draft documents for the Constitution to this idea of absolute gender equality. Will you commit to it now? نحن نؤمن بالمساواة التامة بين الجنسين، ولا أحد في تونس يزايد على النهضة في هذا الشأن. ففي البرلمان التونسي من بين 63 امرأة يوجد 62 نائبة إسلامية عن النهضة، وأن اللجان الوحيدة في البرلمان التونسي اليوم التي يشرف عليها النساء هن من النهضة، وأن النهضة كانت سباقة إلى الدعوة إلى المساواة، إلى المناصفة في البرلمان التونسي بين الذكور وبين الإناث. Let us be clear about the current situation. The country is in limbo because there is no new constitution, and parliamentary elections which were supposed to take place have been put back till the summer, and according to President Marzouki may not take place now until October or November. You are the most powerful man in this country. Can you tell me
a specific date by which you can guarantee there will be fresh parliamentary and presidential elections? حسب البرنامج الذي وضعه النواب، لجان في المجلس في البرلمان وضعت رزنامة بمقتضاها في نهاية الربيع هذا يكون الدستور جاهز، وفي نهاية الصيف تكون الانتخابات جاهزة، أي في شهر أكتوبر القادم، أي في الذكرى الثانية للانتخابات السابقة نجري انتخابات جديدة في أكتوبر القادم. Is that a guarantee? يعني هذا برنامجنا. But is it a guarantee? Because there are some in Tunisia who believe that you are playing for time. هذا نريد، هذا ينبغي أن يكون محل، هذا نطرحه نحن مقترح على السياسيين حتى يكون هذا التوقيت توقيت ليس للنهضة وإنما توقيت وطني متفق عليه. But if I may be blunt, do you believe when the Tunisian people see your own son-in-law appointed to the important post of foreign minister, and when they then read allegations that the foreign minister abused the public trust by occupying a luxury hotel and using public money to fund that use, do you believe that actually you, in your government, and maybe even in your own family, have a problem? الدكتور رفيق عبد السلام هو مناضل من مناضلي الحركة، وكان مهاجرا، وكان مناضلا في الجامعة. أخذ هذه الوظيفة ليس بسبب قرابته وإنما بسبب نضاله وكفاءته. اتهم اتهامات، الآن هذه الاتهامات هي أمام المحاكم، والمحاكم هي التي ستقضي في هذا الأمر. ونحن نعتبر أن القانون ينبغي أن يطبق على الجميع، وضد المحسوبية، وضد أن يعطى الإنسان وظيفة بسبب قرابته أو يحرم من وظيفة أيضا بسبب قرابته. But you know that if you appoint a close relative to a very senior position, people will talk, and some will make comparisons to the way the world was during the Ben Ali regime. Surely it would have been wise, it would have been better to keep your family out of top positions in government. القانون ينبغي أن يطبق على الجميع، فلا ينبغي أن تعطى وظيفة بسبب قرابة أو يحرم إنسان من حق بسبب قرابة أيضا. القانون ينبغي أن يطبق على الجميع. وعلى كل حال الدكتور عبد السلام وزير الخارجية لن يبقى في التشكيل الوزاري الجديد، لن يبقى في مكانه لا بسبب ما اتهم به لأنه هذا لم يثبت، وإنما بسبب أن وزارات السيادة لن تكون حزبية، ستكون محايدة، ومنها وزارة الخارجية. Let me ask you finally about the international context in which Tunisia must survive. I think it's fair to say Western governments, they look at the Arab uprisings, the revolutions, and they are trying to figure out what kind of new politics there will be in the Arab world and how relationships between the Western powers and the new Arab states will work. Now, if you can, tell me how you see Tunisia's relationship with the United States and the Western powers today. أنا عموما راض عن هذه العلاقة بين تونس وبين الاتحاد الأوروبي، بين تونس وبين الولايات المتحدة، لأنه هذه العلاقة تطورت. كان بعض الناس يظنون بأن الإسلاميين إذا أخذ الإسلاميون الحكم في العالم العربي ستكون حرب بين الإسلام وبين الغرب. الذي حصل هو العكس، أن تونس and you know, in a way, you must know why people were suspicious, because you yourself in the 1990s described the United States as a crusader nation and an enemy of Islam. Have you changed your mind? الذي حصل اليوم أنه بعد أن تسلم الإسلاميون قيادة الحكومة في تونس، علاقة الشراكة مع أوروبا مش انقطعت، وإنما أصبحت تونس تتمتع بالشريك الممتاز. هذه الرتبة لم تعطى لبن علي في العلاقة مع أوروبا، وإنما أعطيت لتونس زمن حكم النهضة، بما يؤكد
على أن الإسلام والغرب يمكن مش أن يتعايشا، وإنما يمكن أن يتعاونا ويمكن أن يتكاملا، وهذا ما نؤمن به نحن. ولذلك العلاقة. My point about the language is an important one. You know, people remember that in the 90s you dubbed the United States a crusader nation, and you talked about it being an enemy of Islam. Do you regret the language you used then? ليس أنا الذي قلت هذا، بوش قال أنه يشن حربا صليبية على العالم الإسلامي. بوش هو الذي قال، ولست أنا الذي قال. هو الذي قال أنه يشن حرب صليبية على العالم الإسلامي. نحن الآن لسنا في زمن بوش، نحن في زمن أوباما الذي بشر بالحوار بين الحضارات، وبشر بعلاقات جديدة في محاضرته في القاهرة ومحاضرته في اسطنبول، علاقات تكامل بين الإسلام وبين الغرب. ولذلك نحن الغرب أجرى تحولا مهما جدا في علاقته بالعالم الإسلامي. لم يعد الإسلام يعني الإرهاب كما كان زمن بوش، وإنما أصبح الإسلام متنوع الصور. هناك إسلام ديمقراطي، هناك إسلام يؤمن بالتعايش، وهناك صور فيها التطرف وفيها إرهاب، هذه ندينها. So if that's the case, will you offer, for example, support and assistance to the French in their operations against Islamist militants in Mali? There are allegations, certainly in the French press, that there are Tunisians who are involved in al-Qaeda-linked groups. We've seen Tunisians in Algeria. We've seen Tunisians fighting in Syria. Will you cooperate with the United States, with French and British intelligence in trying to crack down on these jihadis, even if they are inside Tunisia itself? نحن ضد أن يخرج تونسيون من تونس إلى أي ساحة من ساحات القتال في الخارج. نحن مبدئيا ضد التدخل العسكري الخارجي. نحن نعتبر أن هناك حكومة في مالي، وأن هذه الحكومة هي التي تقدر مصالحها بمن تستعين لتحقيق أمنها، فهي حكومة ذات سيادة. A final thought, Mr. Ghanoushi. Tunisians hoped that their country could be a model for the Arab world in terms of establishing freedom, democracy, new prosperity. Would you acknowledge that it's actually been harder than you anticipated to turn this idea of a model into reality? خط الثورات ليس دائما هو خط صاعد، يكون أحيانا صاعد وأحيانا ينزل، ولكن نعتبر أن الخط العام سيكون خط تقدمي، وأن تونس مرشحة لأسباب كثيرة، أن فيها انسجام داخلي، فيها مستوى من التعليم لا بأس به، فيها مزاج ديمقراطي وثقافة ديمقراطية. تونس مؤهلة فعلا لأن تقدم النموذج الديمقراطي الذي تلتقي فيه الحداثة مع الإسلام، وتلتقي فيه الحضارة الإسلامية بالحضارة الغربية. نحن نموذجنا كان له تأثير، فكرنا كان له تأثير في التجربة التركية وفي التجربة الإسلامية على الصعيد العربي وعلى الصعيد الإسلامي، في دعم فكرة أن الإسلام والديمقراطية صديقان، وأن الإسلام لا يتناقض مع الحداثة. أحسب أن هذا الفكر اليوم رغم أن أصوات الإرهاب عالية جدا، ولكن هذا هو الفكر الرئيسي في الحركة الإسلامية، هو الترند، هو الاتجاه الأساسي في الحركة الإسلامية. ولذلك نعتبر أن المستقبل هو لفكر الحوار، هو لفكر الديمقراطية، هو لفكر التعايش بين الحضارات، وليس للحرب والصراع بين الحضارات. Rashid Ghanoushi, thank you very much for being on Hard Talk. Thank you. Shukran. Merci. Thank you very much.